حبيب إفريم بكلمتين، حبيب قلبي. لا أعرف هاجوب إلا المناضل par excellence. اثنيناتنا منتفضين على الظلم اللي لاحق الشعب الأرمني والشعب السرياني. نحن رفاق الدم. إذا في عندك أسرار عني ما تخبر كثير. الغرام. لا. بطعة الهم ما بيننا. عنده خبريات أكثر حبيبي. Joie de vivre أكثر. Man to Man مع سمر بوشبل. وين بتاخدينا منروح. الليلة 9:45 المساء مباشرة على ال OTV.